سلامتكم لبنات الكل، مرحبا بكم في قناتي مجددا ومرحبا بالانضموا بالحق للقناة. ميرسي عليهم، نشكرهم جزيل الشكر على الدعم والكلام الحلو والتشجيعات والتعليقات اللي بالحق مشجع علي. وان شاء الله يدوم متواصل ونعطيكم اكثر واكثر فيديوهات مفيدة مسلية، كل شيء. اوكي، اليوم صار الوقت اني زاد نشارك معاكم حقيبتي اللي هزتها معايا المستشفى. طبعا ممكن حاجات تفيدكم، يعني خاصة المقبلات على الولادة. نعطيكم فكرة معناها، ممكن حاجات غايبة على ذهنكم. سبحان الله، يعني كلنا نتعلموا، وانا بيدي عملت برشا سيرشز باش نتفكر الحويجات هذوما الكل، وان شاء الله نستحقهم الكل. الله اعلم. اوكي، باش نوريكم فيت في شنو عندي وشنو هازه معايا. اول حاجه والحاجات ممكن المهمه اللي هي اول شيء تستحقوا الأم هي دايبرز. هذوما كما شايفين من always discreet، هذوما ياسر مهمين. نوريكم يجيو هكا. اوكي، طبعا عليها ما تبقاش معناها تاخو في بادز وحدهم وتركبهم مع سليب والكل. هذوما تلبسهم ديريكت. اللي ما يبيع اما اللي ما يعرفهمش، من always discreet، وانا ماخذه سايز ميديم. طبعا هذوما من الاساسيات اي امراه، اي ام عندها جايبه بيبي. اوكي، هذا كله كامل في 9 بانتس. اوكي، هذا اول شيء. ومن الاساسيات طبعا لاي ام زيدا انا نقول زيدا البريست بامب. اتس سيليكون بريست بامب اللي ماخذتها انا كما شايفين. خذوا سكرين شوت، خاصة البنات اللي عايشين في أوروبا، موجودة على أمازون. فيها العدة الكل من داخل شنو كيفاش تستعملها، توجيهات. بريست بامب اللي هي الآلة هذه اللي تساعد على دران الحليب، يتحط في البيبرونة للبيبي. اوكي، شنو اخر؟ طبعا هذوك الحاجتين المهمين الاساسيين. بيان سور ماميز اندروير، حاجات الملابس الداخليه. مانيش باش نوريكم عارفين ملابس داخليه، لكن حاجه واحده حبيت نشارككم بها في الشيء هذا، اللي هي النيرس برا، اللي هما شايفين ما غير حديد، يخلوا المامي very comfortable. وان بلوس كما شايفين لهنا، تحلوا هكايا وترضع ولدك بكل سهولة تامة. اوكي، شو ان شاء الله واضحة في الكاميرا.
بالطبيعة أنا انشالله مبرمجة ووتر بيرث للولادة في الماء، في البول. دونك مستحق أو نحتاج سويمينج بول، سويمينج سوت كما شايفين. ياسر مرتاح للحوامل، ماخذته من امازون. اللي حب يعرف ان شاء الله نخلي لكم اللينك، يحب يعرف منين يعني الماركة متاعه والكل. شوفوا محلى لونه زاده وعملي مريح جدا. What is next? عندي بيان سور ملابس متاعي اللي نلبسهم بيان سور من بعد الولادة ان شاء الله. عندي هذه البيجامة very comfortable مثل ما شايفين. قماشها ياسر خفيف وباردة مريحة جدا. هذه الطب متاعها. اوكي، وهذا السروال اخذتها من تيكي ماكس. احلى فازت التون تاعك مع الامومة. واي نوت. ياسر مريحة ومحلى لونها قماشها وستايلها، ياسر ننصح بها. ممكن تلقوها اونلاين يعني من الجماعة العايشين برا. what is next؟ عندي زادة هزيت بيجامة اخرى اكيد شفتوها في فيديو من فيديوهاتي متاع الشيئين. هذه اللي عليها رابط بالمقافل زاده. وبيان سور الروبة هذه الناعمة it's very comfortable as well. ماخذتها من شيئين. اللي ما شافش فيديو متاع مشترياتي من شيئين للنفاس ان شاء الله تلقوا في القناة موجود. هذه دراستي وريتها لكم. حاولت اني ما نكثرش اللازم في اللازم مفروض. of course my toiletries شو نستحقوا. toothbrush فرشية متاعك بيان سور. shower gel خذيتهم كلهم ترافل سايز باش تكون الامور عملية اكثر. زاد خذيت هذه النايت كريم متاع المويسترايزر، لازم مرطب متاعك البنات ما تنساوش. مهم جدا. ديودورون او مزيل العرق حتى يفهموا علي المتابعين من البلدان العربية الشقيقة. وهذه زادة شامبوان في حال ما تعرفش كنتش باش تبقى في المستشفى. هزيت معايا هاند كريم مرطب اليدين. ضروري المعقم، انتم عارفين الاجواء اللي عايشين فيها كورونا فيروس. so you have to have a sanitizer, hand sanitizer. ويعطيك هذا الماركة هذه بصراحة ياسر نحبها كاريس، تعطيك مويستشر زاده ترطيب لليدين. هذا زاده انا نعتبره من الاساسيات it's a must have اللي هو حكيت لكم عليه قبل. اللي هو كريم يستعملوه للنيبلز
للحلمة في وقت الرضاعة تحس بالألم أو تشققات أو شيء. هذه حكيت لكم عليه زاد الكريم من قبل. اوكي سنبل كريم و don't freeze. الأسنان مرتب الشفاه so cute. شوفوا ايش هذا زيادة شوينغوم never know. سلي حالك شوي في المستشفى. اوكي سو هذوما التويليترز متاعي وبيان سور مرطب للجسم مهم جدا. هذه الماركة ياسر باهية، أنا ساعدتني في الحمل متاعي، ما عنديش الحمد لله أي ستريتش ماركس اللي هو تمدد البشر أو الجلد. ياسر ننصح بيها غير الزيوت اللي استعملتها قبل. وهل يخفى القمر اللي هو الماسك. ضروري الواحد يحمي روحه بالماسك. ينشر هذو ملانجات اللي هي فيس وايبس في حال عندك شوية هكا ميك اب على عيون وكل حاجة تمسح. وزاد اللي مهمة ياسر اللي هي my water bottle. we have to stay hydrated. لازم تكون معاك الماء ترطيب الجسم. شنو اخر هذا زاد حاجات هذوما البنات اللي ما تعرفش الوقت اللي يدور الحليب ويكون عندك حليب معناه بزيت كتجي خارجة أو يعني تستعملهم على الحلمات حتى يحموا الملابس. كوتون وول، كوتون بودز، هذول كلهم حاجات نستحقوهم أكيد. اوكي هذه هي الحقيبة متاعي. هذا شوية مكياج. هكا الواحد شوية ضروري هكا ينور وجهه شوي. البودرة بالماك، ليبستيك من هدى بيوتي، شوف محلاه كوليرو. سامحوني نتكلم بشوي لأن متعبة شوية نحس في روحي والإرهاق الحمل طبعا. الكحول العربي التونسي. وهزيت مبرد للظوافر. It's a nail file. تحب تسلي حالك ولا بروحك. اوكي لعلي كهو بنسير جوارب كلاستات. لازم الواحد يدفي روحه في هالطقس. احنا في مانشستر عنا بيرتت حاليا. هي pad for mummies جيدة باش واحد يحمي روحه زادا من البرد. هذه الهير باند هذه خشينا تدفي خاصة في وقت الليل. واحد يجي خارج ولا يخرج من المستشفى ان شاء الله يكون لابسها وحامي روحه. That's it البنات. او شنو سليبرز. سليبرز ضروري مهمة تكون تتمشي بيها في وقت تعمل الشاور متاعك ان شاء الله.
نسيتش السناكس زيدا. حاجات خفيفة بون ما هي صحية برشا لكن who cares. الواحد ياكل حاجة خفيفة. كهو البنات ان شاء الله عجبكم الفيديو وحسيتوا شفتوا فيه افادة. تنسوا كان عجبكم الفيديو ما تنسوش لايكيت برشا لايكيت، وبالحق فرحني برشا لايكاتكم تعليقاتكم خاصة تفاعلكم في القناة. وان شاء الله بالحق عاونت مقبلات على الولادة كيفي على قريب، ربي يسهل لهم ويسهل لي خلصوا حالنا الكل و يا ان شاء الله استفدتوا. ميرسي بوكو على دعمكم مرة ثانية، وان شاء الله في فيديو جديد. بسلامة.